صح، شوفي واش نديرو دوك نهبطو طريق nationale تحت، نمشوا بالسرعات، مش السرعات الكبيره، السرعة اللي ممكن تمشيها عادي، طريق فارقه وطريق nationale. والفكرة وراها دوك في السرعة كيفاش تبدلي ال position، هي كيما كنا نحكوا نفس المبدا. بصح شغل انت دوك باش تولفي بها تقطيع المسافات، خاطر كيعود يمشي ب vitesse كبيرة مش كيما يمشي بالعقل، فهمتي قصدي ولا صح؟ démarrer rond-point دي نهبطوا direct، شوف مع الجميعه، ندخلوا ال rond-point الكبيرة ونكملوا مع nationale، خلاص؟ صح. نعم، صح، كيما قلت لك شوية طلع هنا، نقولها بلا ما démarrer كاع، اطلي شوية l'embrayage، نحي ال frein هذاك، هبطي كاع ال frein، هبطي هبطي ال frein، شوفي ملاح، خلي يروحوا، خلي يروحوا كاع، ما تخافوش. فوت هذه، ابدا قدمي روح قدمي، accélérer، زيد accélérer، زيد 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 شوي، عندي هنا، زيد accélérer، زيد زيد زيد، l'embrayage معاك معاك، هذه سوقة تاع معالي، كملي كيما راكي، زيد زيد accélérer، معليش، rond-point شوفي هذيك من هنا. من هذيك. ايه، كيما راح كامل شقيه هذاك اللي. بلا غلط، نحيك العكس، ديري كاين طونطون، ديرو à gauche، نحيك العكس، ها معلش. شد ال frein. تبداش ب l'embrayage، نقصي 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 الى عقب اطلقي ال frein، اطلقي l'embrayage بالعقل، حبسي له كاع، حبسي له كاع. واش عندك هنا؟ تدير ال passage، دير ال première تاعك، ابدا قدمي بشوي، هاي روحي روحي عم دايرين، هاي روحي اللي ورا، معليش بعيد، دوري لها، شوفك هذا عنده six passage، الى عقب معليش، l'embrayage deuxième تاعك، عندك حق تنوي منه، خاطر درتي نفس العفسة، خلاص؟ بيا شنو درتي؟ بديتي ب l'embrayage كنت شوية rapide. كيما قلت هذيك تاع rapide قصدي فوق 30 برك، مش قصدي rapide كاع سرعة كبيرة، نقص شوية، شدي l'embrayage معاه، عرفتي او داير، نقصي وراه، هو داير مش تيدور، ديري première تاعك، accélérer شوية، عاد l'embrayage، روحي كمل، accélérer شوية، l'embrayage deuxième تاعك، ما يهمكش الكلاكسون اللي وراك، راه ما عطاكش يصبر ديك ال une seconde اللي démarrer بها انت، فهمتي؟ صعب جاي دودان، تا كملي كملي، صدق روحي روحي، لا كان مكسر الراي، عارف مش عادي، accélérer، سي روح تحت تجيب à gauche هذيك هيعود لاصق فيك وحابيدو بيستو موطوات هم يدخلوا ينجموا يدخلوا في l'espace صغير هذا، وهنا ما طوعيش في la vitesse، طريق اللقاشي معاك. كملي accélérer بشوي، شدي شوية على ال quart ديك برك، نحي كراعك شوي، نقصي شوية، حفره هنا ما تجبديش، نقصيه، اعطيك، ايوا فهمتي قصدي الحفاريه؟ هاي شوي عندي صح، قدمي بالعقل، نروحوا ندخلوا مع ال rond-point، نجبدوا à droite ونكملوا الشارع هذا، كملي كملي direct، روحي روحي روحي، هاي مليح réflexe، بصح تمشي بالعقل، تمشي بالعقل، قد تمشي بث روحي direct l'embrayage ورا، on sait jamais تحقي تنقصي باش ما تكاليكش، انا ما ديرش clignotant خاطر كاين دخله واحدة باين، شدي l'embrayage معاها، صح، دخلي direct à droite، اجبدي عندي هنا ال position هذه خصهم مسكره عليهم التريتوار، اجبدي عندي، زيد زيد زيد، شوفي ملاحظة تعقب هذه، روحي وراها، accélérer شوي، ها واش تدخليش direct الطريق، surtout بلاصة كيما هذه، تبعي هذا ال position، هاني حكيت انا مش داري، تبعوا ال position اللي من هذه، تبعي كاع ال position هذه كيما راكي كيما راكي كيما راكي كيما راكي، تبعي هذا ال position، اجبدي عندي شوية، زيد زيد، من المهم تاكدي عليها اللقطة دي، خلاص عندك تريتوار، زيدي accélérer شوي. والو نحسب روحي راجعين. والو نكملوا l'embrayage troisième تاعك، اجبدي عندي شوية، وثم لقيتي مسكرين عليك ما قدرتيش تجبدي ولا حاجة، كملي كيما راكي هنا، دوري مع ال rond-point هذه، عاود ارجع، ما تحكميش روحك دايرة في الطريق هذه، لازم تعال نكملوا direct، شو عندي هنا؟ نحي كراعك شوي، ابدي نقصي ال frein، ابدي ال frein، درك تحبي شدي l'embrayage معاك، زيدي نقصي شوي، انا نكملوا direct، نقصي ال frein، نقصي نقصي نقصي، شدي l'embrayage، زيدي نقصي قبل العقل، ديري deuxième تاعك قبل العقل، نقصي نقصي، حابسي هاوش، évitez ديك النقزه التالي تاع ال frein، بين حسابك avant، ابدا يعطيك شوية l'embrayage ما فهمتك، بس jamais تكون الحد راح فاهم ولا حاجة، خلي كيما راك، عاودي نقصي الموضوع، عندك ترك الاولويتي، ابدا قدمي وراه، روحي زرب عادي، هاي accélérer، تبعي هنا هذيك عليها هاك ال position، هاك هما يحبسوك قدمي ما تخلعيش، تبعي ال position هذه، اجبدي عندي شوية l'embrayage deuxième تاعك، على خلعت تخدمي مليح على طلقتي l'embrayage rapide. ايه طلقتي. فهمتي قصدي ورا على position ال posi، اجبدي شوية بلا طاشي فيها، شوفي مليح، voilà ديري troisième تاعك. فهمتي شنو نديرو؟ هاك دوك عاودتي ت vérifier. اكدي عليه ياسر. شوفي من ناحية كاين والو ياك؟ عاود رجعي la droite، خاصة البلايص اللي فيهم circulation ياسر، فاهمين؟ صح، خلي روحك هنا position. شوف مع شدي ال rond-point الجاي هي هذه، مازالت بعيدة شوية. ندورو من هنا ونرجعو للطريق هذه. لازم خلي روحك كيما راك بزاف كاع، ما تجبديش، ما تجبدي هنا، تبعي هذه، تبعي هنا. واحد double، ديري clignotant تحت، شوفي اللي حدا، خليه يروح. دركا جبدي à gauche، مازال بعيد ذاك، accélérer شوي. ايوا، فهمتي الفكرة ولا لا؟ نحي كراعك شوي. ندورو كاع، نرجعو الطريق هذه. ابدي نقص ال frein، زيدي نقصي شوية ال dos d'âne بعد الدور، زيدي نقصي، شدي l'embrayage، ديري ال deuxième تاعك، هات ال frein mais قبل عندك تاكلوي اللي كان واحد جاي يحبسك. شدي l'embrayage، نقصي شوية ال frein، هذاك الشيء بالعقل، اطلقي ال frein، اطلقي l'embrayage بالعقل، accélérer، عاودي vérifier بالك واحد جا دافع خفيفة ولا حاجه. هذوك ما يحبسوك، ما تهمنيش، كملي accélérer بشوي. rond-point كيما قلنا، خلي l'avant تخرج على التريطوار اللي حدا، خليك كيما شوي، ها ما تزيدش ياسر، هذاك هو يحبس لك. دور. ايه، جبدي شوية على ال rond-point، جبدي شوية على ال rond-point، جبدي شوية على ال rond-point، شوفيها، هاي هاي، accélérer شوي، هات mais position تاعك مازال ما جبديش. ديك الصح، خلي هاي تفوتي moto ثاني، accélérer شوي، ديري troisième تاعك. ايوا، دوكا حابين نجبدو ال côté à droite، ديري clignotant فوق، كاين والو؟ اجبدي à droite. ديك الصح، فهمتي الفكرة؟ كي درتي clignotant، هذا اللي كان وراك راه كان جاي يجري، راه annulé ال doublage، كان معوج شغل يدخل هاك، كنت معاك فيهم العبسه هذه، راه annulé ال doublage، دخلتي انت. دائما vérifier مليح كاع، ما تسرعيش فيه، لازم تمي position اللي في الوسط هذه رايحين direct. نحيك راك شوي، ناقص ال frein، باين معول يقطع ذاك، اعطيك ال frein، خليك شوي. تبعي هنا، تبعي هذه الخطوط، شوف خطوط، تبعي بيناتهم، هما اللي مقسمين لكم الطريق. شدي l'embrayage كاع، رجعي ال deuxième تاعك، خليك تنقصي وراه، شوفي الطريق تاعك مليح، حبسيها غير شوي. ايوا، هاي راهي، accélérer شوي. ايه، تمي بها، تبعي هاك ودوري، يا زيدي تبعي لها l'embrayage deuxième تاعك، وما يحبسوا، ما تخرجيش، اجبدي عادي شوي. ها ايوا، كيما راك، يعطيك الصحه، اطلي frein، اطلي l'embrayage بالعقل و accélérer، خليك كيما راك، اجبدي عندي هنا، تمي هنا position هادي، تخرجيش تخرجيش، راهي klaxonner كان معناها ديري حسابك كان حداك، تمي position هادي، خلي هنا اللي حاب يدور يدور، ديري l'embrayage troisième تاعك، خلي روحك هنا، خليك كيما حاب يدور يجبد عندي شوي، sentez روحك. donc هذيك ما فهمت كيف انا شكون، مادام نشوف position هذه ندخلوا غير la droite كيما دير الكاميرا بيضاء ولا تاع la police اللي وراها. اجبد عندي شوي، ما تهمنيش la عارف ال frein، on sait jamais اخرين يدوبلوا ولا حاجة يحسبوا، عارف ال frein، روحوا روحوا engagez، علاش؟ شوفي ملاح، نقصي ال frein، نقصي ال frein، نقصي ال frein. علاش تنقصي ال frein؟ هذا كان مقطع لك الطريق، تهمنيش كاع. ها غادي وجبدي عندك هنا في نص الطريق، ها هي طريق، ها هي حابب بالعين اكلت عليها اليوم. هذه وجبدي عندي شوي، تمشيش فوق الخط هذا، هاك كملوا direct. هذا راه حال ال rond-point، اجبد شوي عندي، خلي كيما راكي بعد شوي، اجبد عندي، خلي كيما راكي مليح، يعني يحرقوا منا ياسر باش يفيتوا كاع الدورة منها ولا مليح. ايوا، اجبد لها شوي، اجبد شوي، خلي كيما راكي الطريق تاعك. صح، خلي كيما راكي، زيدي accélérer شوي، حافظي لي sentez روحك هنا، زيدي accélérer شوي، ديري troisième تاعك، عاد كيما بيقول على accélérer شوي، خلي روحك كيما راك، اجبدي شوي عندي. سبحان الله، عاودي centrer كيما قلت، الطريقة مش مشيه. خليك ما تطلعيش من هذا، خليك تدخل position droite. صح، حابين مازال، خلينا نضربوا شوي، روحي كمل كمل accélérer شوي. صح، ديري quatrième تاعك، l'embrayage هبطي direct، عاطلي بشوي، خليك كيما راك، زيد accélérer، زيد ما تديش حداه ولا يا ناقص، يخليه يبعدك يدوبليه rapide، بس نحيك عاد شوي، عاود accélérer، خليك كيما راك، نكملو direct كيما راك، نحيك راك شوية، بعد شوي، عاود accélérer، نحيك راك كاع، بدا ناقصي ال frein، ها جبدي عندي شوي، تنطيلهمش ياسر، هاك ال frein، عاود نقصي، زيدي نقصي غابش، زيدي نقصي، زيدي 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 زيدي، ديري l'embrayage deuxième direct هنا، هات ال frein، هات. علاه ال deuxième direct؟ parce que السرعة كانت تاع deuxième. انت مش تكوني تمشي quatrième باش ديري troisième، صح؟ وزاد السرعة كبيره، مثلا فايت 40 وديري deuxième direct، لازم كاين temps تاع تبدل position، مازال ما جبتيش. voilà، كاين temps، كاين temps، كاين temps، كاين temps. طولت على كيما راك. اجبد، اكسري شوي، يعني كان قالوا فاهم فيها. اكسري شوي، اكسري، زيد زيد، طلع، زيد زيدي l'embrayage quatrième تاعك. اكسري شوي l'embrayage، يعني روح كيما راك هنا. لازم تجبدي مش droite كاع، خلي شوية شوية على ال trottoir اللي حداك هذاك. هكذا، عاود سير، صح، خلي روح كيما راك. ديري clignotant فوق، شوفي من حداك، اجبدي عندي بالعقل عادي، يلا اكسري شوي، اكسري شوي، نحي clignotant. عسيتي معايا منها ياك؟ نقصي ال frein بالقبل شوي، عاود اطلق، خليها. فهمتي شنو درنا هنا ياك؟ شفتها رايح على الوسط، نقصي ال frein، شدي l'embrayage، ديري troisième، ديري troisième، خلي l'embrayage كيما راه. عاود نقصي ال frein، ديري deuxième، نقصي العوا، عرفتي ال frein. لو كنتي تخافي ما تعرفش ترجعي deuxième ولا حاجة، ديري troisième من بعد عاود deuxième. ايه، كيما هكا. l'embrayage troisième تاعك، يعني كما تفاهمنا السرعة هذه ما تمشيش بيها انت، راني نمشيك بيها. اول حاجة في راسي انا باش توفي لي ال volant هذه الخفية نتاعها، واليوم انا على les positions باش تعرفي تقدري المسافات كيف داير. لازم نحيك راك في ال tunnel تحت، كانت الكروسه جايه، انت كنت تخيبتها بعيده، عاود جبتي والو، قلت لك طولتي ما جبتي، راه تقريبا قريب الحبس. ديري clignotant دوك نقارن، فهمت؟ خليك معنا هاي، صح؟ انا ما تمشي هابطين، نروح هابط direct ولا ايه direct ولا عينك ما تمشيش كيما ال moto مثال هذا. clignotant فوق، ندورو ندخل السلك داخل، خليك روح روح كمل. يا troisième هنا تنجمي تكملي بها لا سرعة 30 ولا 40، مش لازم تحت 40 deuxième. دركا كي تقربي الدورة ديري ال deuxième تاعك، صح؟ نقصوا ياسر اصلا هنا، شدي l'embrayage كاع، clignotant فوق دايرة، صح؟ لو عينك زين نقول مور منها في الدورة كاع، دوري عندي درك في الدورة ما كاين والو. هاي ركبتي عليه هادي، ايوا قاعد يفضل لك direct معك، بس يزيد والو، ظل كبير هذا. شوي الحجر هذا، عاود شرب، حبسي هاي امور والفرامات، هات فكرة هكا، نحي clignotant ذاك، طفي كروسك تريح شوي، زيدي واحد، زيد contact، صح؟ في ال tunnel كنتي هابطة، القلطة تاعك وراها انت قبل طولتي ما درتي clignotant، هي مش غلطتك parce que هذه المعلومة جديدة عليك، راني ساعة نقولها لك درك باش من بعد ثاني نعاود نخدمو بها. ال clignotant راه لداخل la ville، يقول لك ديري على 50 متر داخل la ville. واش قصده؟ قصده تعود السرعات بالعقل، حنا ثم داخل la ville بصح السرعات كبيرة، كما قلت السرعات ما تمشيش بها انت سرعتك القانونية 50 ما تفوتيهاش. هذه كيما قلت انا ما نمشيش بها، راني غير باش تفهمي برك كيف ال volant تخفاف وكيف تعودي rapide، كيف distance ما تكونش كيما الطريق بالعقل. حنا كنا هابطين والسيارة هذيك جاية، انا واش قلت لك؟ ديري ال clignotant و vérifier من بعد جبتي. انت طولتي ما درتي ال clignotant، السيد هذاك اللي جاي من بعيد يعرف مو داير حسابه بانك راح تدوبلي. هو واش قصده؟ واش معول يدير؟ وراه موش غلط فيها، هو حب يدوبلي قدام تعودي في la fin في الطلع باش هو ما يزيركش من بعد، يعني خمو لها كيما لازم. انت واش درتي؟ طولتي ما درتي ال clignotant، كي درتي ال clignotant خلاص باين باللي زاد la vitesse، انت مسافة راه بعيد بصح سرعته تخليه يلحق الكيس. كيما ثم قلت لك اني جبت لك ال volant لازم باش تاني لي بدي position، خليه يعقب ومن بعد جبت. انت قصدي ولا باين هيك؟ من المهم les actions هذوك يصراوك معايا هنا خير من يصراوك وحدك من بعد تفاجئي بهم اول مرة تصراك، ولا ما يتفرجوا معنا راهم ثاني يفهموها ويشوفوها، خير من تصراو direct ما يعرفش. واهم حاجة نعاود ناكد لكم كاع la vitesse هذيك ماهيش هي اللي تمشوا بها، هذيك راني انتي برك باش نولفك. باش تكوني à l'aise. قالك فات عقبي ال troisième، ال quatrième، فات هبطي من ال quatrième، ال troisième، وثاني خفيه تاع ال banc. بالنسبة لك انت troisième ثم تكفي، تمشي 50، احكمي la droite تاعك اللي حاب يدير لي ربي يسهل. انت المهم كي تبدلي position اكتي مليح، فهمتيني شويه؟ ياك؟ عن نفسي اني راضي عليك صوتك. وشن هي برك مازالك شوية تفاصيل تاع كيف تسونطي روحك في الطريق. شوف، راكي دائما جابده ال côté على حساب côté اخرى، لازم هذا واش فيها اليوم ان شاء الله. معايا.